من كان الظلم حتى اللي يصلي خاف، وانت الخوف ما حصر حاجيتك ضد اهل الظلم والما تريد الدين سيف اصبحت عوجيتك. ضد اهل الظلم والما تريد الدين سيف اصبحت عوجيتك. يا ابو كلمة الكلة والكفن مولاي امريكا واتبعها داي خبصيتك. احنا بعوجية السيد، احنا بعوجية السيد، احنا بعوجية السيد، احنا بعوجية السيد، نتحدى امريكا، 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 احنا بعوجية السيد، نتحدى امريكا. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.